السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معكم أخوكم أيمن من قناة اي تي كيك، واليوم جينا نتعلمو كيفاش ناجوتيو ال Font Awesome لل project تاعنا. Donc كيما راكم تشوفوا، par exemple انا نسحق نزيد les icônes تاع فيسبوك، انستغرام et tout. كيفاش نديرو؟ الحاجة الاولى نروحو على fontawesome.com، نكليكيو على start for free. Une fois نكليكيو عليها، نحطو الايميل تاعنا هنايا، ورايح يلحق لنا ال link تاعنا، le code اللي لازم نحطوه. Donc نكوبي juste la vidéo، juste نكمل les étapes هادوما ونعاود نولي خاوتي. عاودنا ولينا خاوتي. Donc نعاودو نكوليو juste le code تاعنا اللي بعثوهم لنا. C'est bon. Donc باش نبداو نوتيليزيو le Font Awesome، ندخلو juste لهنا في le site تاعهم. شوفوا les icônes تاعهم وين راهم. Normalement c'est تجينا هنايا، هاي icons. نديرو juste directement هنايا /icons. نستناو شوية، نكوبي la vidéo، نعاود نولي. كيما راكم تشوفوا راهي تفتحت لنا لهنايا. نحوسو par exemple على l'icône تاع فيسبوك، نخيرو هاد l'icône. Une fois تحلت la page، نكوبيو l'HTML. هاوليك يقولك بلي هاو l'HTML تاعها. عاد تفتح juste وين راك حايب تحطها. كيما انايا هنايا راني حايب نديرها tutorials. هامليك déjà راني موجدها. على كل حال راني موجد des icônes هنا راني حايطهم. Donc normalement كي تاجوت ال Font Awesome، نعاودو ناكتياليزيو la page. كيما راكم تشوفوا هنايا راهم خرجوا لنا les icônes تاعنا، contact، about و tutorials. نكبروا شوية بك هاد la police. كيما راكم تشوفوا هنا يعني مديت لهم classe sociale. Donc نعاودو نجيو toujours لهنا CSS تاعنا في les fonts، هنا نديرو هنا direct les styles point social، نحطو font size 20 pixels باش تبان بك مليح. هذا c'est le cache، c'est pour ça ماشي كبرو. كيما راكم تشوفوا كبروا لنا les icônes هنايا. نهبطو نلقاوها باللي راهي l'animation سوا سوا. و j'espère تكون عجبتكم هاد la vidéo خاوتي وتكون فاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.